العميم والحق ما تلحق الراس، ها هو شتو هو. الا بغيتو تعودوا تاخذوا الراس عودوا خذوه مع 10، باقي سخون، داكشي جديد محمر مجمر. تابعوا الفيديو حتى الاخر، راه فيه الارقام، فيه المطعم فين كاين، الموقع فين كاين. والعميم الرويس ها هو سخون تيفو، يعني الراس. تبعوا الفيديو باش تشوفوا كل شيء. انا المطعم ها هو مطعم ومطبخ ارض الجنتين، هذا هو اللي فيه الراس محمر مجمر مسمر. هذا هو الرقم، ها انتم الارقام ديالهم. شوفوا الرقم هو هذا، يلا سكريني وتواصلوا معاهم ويوجدوا لكم الراس المحمر مجمر. غادي ندخلوا دابا، غادي ندخلوا عندهم ونشوفوا ولا شتوه 93 86 81 17 92 00 2672. حنا داخلين ناخذ دابا واحد الراس من عندهم. يا بسم الله. هذا ولائم و شوف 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 شوف، ما شاء الله، شوف ما شاء الله. الراس ها هو، ها هو الراس، ها فين، ها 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 هو، ها هو. شفت الراس كيف يدير، ما شاء الله، هو باقي شي سخون. يلا الخوت اللي بغى شي حاجة تواصلوا على الرقم اللي في الفيديو، ومرحبا بكم. اي حاجة باغينا، المطعم واعر، عندهم عيوش واعره، مرحبا بالجميع. هنا جلسه وهنا غرف، هنا عندهم غرف. جينا هنا سيدي واسترخى لينا وجيب لي شي راس وجيب لي مشاوي وجيب لي العيوش وجلس هنا. هنا سيدي، هنا الغرف، المغسلة ها هي، هذا كلهم غرف، التكييف موجود. دخل لي نعم سيدي وضرب لي الستارة هكا والخصوصيات ديالك لداخل. ها يلا مرحبا. هذا هو اللي تبيع عندهم حتى طلبات. شتو شتيه توصيل، تتواصلوا معاهم واموركم فوق السلك. عندك شي عزومة، عندك شي حاجة، عندهم كل شيء هنا، يضبطك في العيوش، الصينيات اللي بغيتي والشكل اللي بغيتي. ها مرحبا. ها هو مطعم وأرض مطعم ومطبخ ارض الجنتين. شتاه المطعم هو هذا، ما شاء الله، عندهم عيوش، عندهم مشاوي، عندهم اي شيء. وهذا الراس مالي انا طالبو هنا خرجتوه، ها هو الراس. يا سلام يا سلام، شفتوا الراس؟ وهذا الراس. عندهم مشاوي، عندهم اي شيء باغيين. هنا مكان المشاوي وهنا بلاصة العيوش. يا سلام، سخون باقي تيبقبق، باقي تيبقبق. في المعبيلة 7، تواصلوا معاهم على الرقم وما بيقصروا معكم. شوف في حتى بلاصة العوائل عندهم، عواصر، عندهم أي شيء في المطعم هنا. عندهم حتى طلبات، اللي بغى تطلب على طلبات.